السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بالف خير. مرحبا بكم في فيديو جديد مع اخوكم سيمو. وهذا الفيديو اخوتي غادي نوريكم الضريبة اللي كيخلص المولوع. شي اللي مولوع عنده واحد الضريبة تيخلصها، وواحد الجانب مظلم ما كيشوفوش الناس اللي كيتفرجوا في الفيديو. الناس اللي كيتفرجوا في الفيديو شنو كيقولوا؟ واو، عنده الحمام، واو، عنده الدجاج، مولع سعداتو مولع. ولكن راه كاين اخوتي واحد الضريبة كيخلصها المولوع اللي ما كتبان لكم. شنو راه كيبان لكم؟ راه بحال مولوع ولا تاجر تيبيع ويشري ولا اي واحد، راه تيبان لكم راه كيربح وكذا. والله يا خوتي هادشي ما فيه ربح، اقسم بالله. الربح الوحيد هو انك كتولع، راه كتخسر من جيبك الخوت. اقسم بالله الا كنخسروا من جيبنا على في سبيل هاد الولاعه هادي. والله الا في سبيل هاد الولاعه كنخسروا من جيبنا. راه فاش كتشوفني بعت بياسه ولا جوج، راه غير باش نوفر لهم الماكلة ديالهم والدواء ديالهم، فهمتيني؟ باش نوفر. اما راه كنخسر عليهم من جيبي، اقسم بالله، لا الحمام ولا الدجاج. يعني راه ما تقولش راه هاد السيد هذا راه بخير، راه عنده الامور مزيانه وكذا. راه والله هادشي ما كاين. شحال من واحد راه تيمشي بهاد الفكرة مغلوطه، راه كيمشي بهاد الفكرة مغلوطه، واه شوف تبارك الله عنده حميمات زوينين كذا. ولكن اخوتي راه كاينه واحد الضريبه، كاين واحد الجانب مظلم راه كنشوفوه غير انا، راه ما كيتشوفوش نتوما، كيشوفوا غير المولوع اللي مولوع وعنده مربي شي حاجه. كاين واحد الجانب مظلم كيشوفوه غير هو بوحديته، راه ما كيشوفوهش معاه الناس. راه هادشي اللي كاين الخوت. تابعوني نوريكم واحد صبحت هاد الصباح على جوج دجاجات ميتين طايحين KO. تابعوني الخوت نوريهم لكم ونوريكم حتى الادوية خوتي اللي استعملت معاهم وكذا. المهم ادوية اللي كنستعمل لا بالنسبة للحمام ولا شحال من واحد تيجيني في les commentaires تيقول لي درنا فيديو على الادوية اللي كتستعمل، اللي كتخدم مع الحمام، باش كطريطي الحمام ديالك. هي راه نفس الادويه، نفس راه هي باش غطريطي الحمام، باش غطريطي في الاصل راه الادوية هذه راه ديال الدجاج، ولكن كيتستعملوها للحميمات. هادشي اللي كاين. اذا اخوتي نقلبوا الكاميرا ونشوفوا الجانب المظلم ونشوفوا الضريبة اللي كيخلصها المولوع. تابعوني. اذا الخوت هنا هذا واحد الجانب مظلم اخوتي اللي ما كتشوفوش نتومايا، كيشوفوا غير المولوع. كاينين الناس متابعينا و يعني عاجبهم هادشي اللي كندير وعاجبهم هاد المحتوى وعاجبهم هاد الولاعه. ولكن اخوتي راه كاين واحد الجانب، والله يا خوتي لا مظلم، جانب ما كيبانش لكم نتوما. هادي الضريبة اللي كنخلصوا حنا الموالع، هادي ضريبة المولوع الخوت. اليوم صابح على جوج بياسات، جوج دجاجات اخوتي ميتين. ها نتوما دجاجات بياضات، هادي راه بدات تبيض على التوقه، بدات تبيض، هذيك مازال. بالحق راه ما شاء الله زويونين اخوتي. قدر الله ما شاء فعل، قدر الله ما شاء فعل. هادشي اللي عطا الله الخوت. وبقى عندي وحده راهي مريضه لهي راني كنطريطيها، وحده راه عندي لهي كنطريطيها. ان شاء الله نتمنى من الله انها تسلك وما تسلك ان شاء الله باذن الله، ودعواتكم الخوت. اذا اخوتي نقلبوا الكاميرا نشوفوا الفيديو ديال الادوية اللي كنستعمل. هاد الادوية هادو اخوتي راه هما اللي كنستعمل الحمام. كاع الناس كي شحال من واحد تيقول لي دير في les commentaires، تيقول لينا شنو الادوية اللي كطريطي به الحمام ديالك، هضر لينا على الادوية اللي كطريطي به الحمام. ها هو جا السبب اخوتي باش غنهضر لكم على الادويه. هذا هو السبب اللي غنهضر لكم فيه على الادوية باش كنطريطي الحمام الخوت. اذا اخوتي تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اذا الخوت كما كتشاهدوا الادوية اللي كنستعمل اخوتي، عندي ادوية بيطريه، ادوية بيطريه كولوكس، كاين كولوكس، كاين نوفاموكس، وكاين TMPS، وكاين هاد اكلاف. هذا دواء بشري، هذا antibiotique كنستعملوه للدراري الصغار، ولكن راه كيستعملوه حتى صحاب الدجاج والطيور كما كتشاهدوا معايا. شحال من واحد دابا راه كيتصحابو راه الولاعه الحمام داير الحمام وداير الدجاج والولاعه كنتولع راه بخير وكذا. راه والله الخوت اقسم بالله العلي العظيم وما كنتي مقوم ما غتولع. باش نجيكم من الاخر، يكذب عليك شي واحد كذاب يقول لك راه ضروري الخوت. ضروري غتولع بواحد الحاجه، خص تكون عندك المقومات ديالها، خصك تجيب الادويه. راه بحال مربي وليداتك، راه غتربي واحد الحاجة روح، راه بحال راه عندك ولادك الا مرضوا غتمشي تجري لل pharmacien تجيب لهم الدوايات. راه ما يمكنش تخلي وليداتك كيموتوا قدامك. لهذا الخوت اللي عنده شي حيوان كيف ما بغى يكون الخوت غادي يخلص عليه ويتهلا فيه الادوية ديالو، لان ضروري غطيح في الكسور وغطيح في الامراض وغطيح بزاف ديال الحوايج غطيح فيهم. هذا هو الجانب المظلم الخوت ديال الولاعه. راه تيموتوا لك الدجاج، تيموت لك الحمام، تيمرض لك الحمام. خصك ضروري اخوتي تلقاو الحل. ما يمكنش ليا انا pièce تضربات ليا pièce ونبقى نشوف فيها نتسناها تموت، راه ما يمكنش. راه غتدي الذنوب ديال ديك ال pièce اللي غتموت لك وبقيتي كتفرج فيها. لهذا الخوت حاولوا اخوتي اللي باغي يدير شي حاجة اخوتي يربي شي حيوان كيف ما بغى يكون النوع ديالو، يا قط يا كلب يا حمام يا دجاج، كيف ما كان النوع ديالو ضروري الخوت ما ديروا لهم تعطيهم المسائل ديالهم الادوية ديالهم وتكونوا مقومين الخوت. حيت الا ما كنتيش مقوم، الا ما كنتيش مقومين وعاطينهم المسائل ديالهم كما يعني الادوية ديالهم والمسائل ديالهم فاش يمرضوا لكم، راه كونوا على يقين الا بقيتو كتفرجوا فيهم هما كيمرضوا وكيموتوا، كونوا على يقين الخوت راه الذنب غتهزوه، راه غتهزوا الذنب ديال هاد الحيوان هذا. راه هادشي اللي كاين الخوت. اي الولاعه كاينه كنتولاو، راه كتطلق الحميمات كتفرج فيهم وكتولع مع راساتك وكتنشطوا الراحة النفسية. ولكن راه كاين واحد الجانب راه ما كيشوفوش الاخوان اللي ما مربينش هاد الحيوانات هادو، ما كيشوفوهمش. شحال من واحد هو ما مولوع ما تاوزا، راه تيبان ليه بنادم عنده الحميمات وكذا، تيسمع الثمن غالي كذا تيقول حتى انا غادي نديرهم ونفرخ منهم، راه ما فيهمش ربح. باش نقول لكم راه حنايا راه ما كاينش كنبيعو ونشريو فيهم، ولا راه غير الولاعه اللي دايرة، راه كنخسروا عليهم من جيبنا. باش تعرفوا هاد القضية، اقسم بالله الا كنخسروا عليهم من جيبنا. باش البنادم ما يمشيش غلط يتحابوا راه كنبيعوا pièce ولا جوج، بمعنى راه تنربح معاهم. راه فاش كنبيع انا شي جوج بياسات ولا pièce ولا جوج، راه على باش نوفر لهم هاد الشيء اللي كتشوفوا، نوفر لهم الادوية ديالهم والماكله ديالهم. يعني كنضحي بجوج pièces. انا ما كرهتش ما نبيعش، نحط عندي هكا واللي جا عندي نعطيه فابور الدنيا هاني، يكون عندي ال pièce وكل شيء صحيح، ما كاين لا امراض لا والو. ويجي عندي شي واحد يقول لي عطيني بغيت كوبلا نعطيها له فابور، ولكن راه ما عندكش كي غدير ليها. ضروري خصك توفر لهم الاسباب ديالهم. راه ماشي تنقول انا زعما راه عندي الفلوس ولا راه عندي راه تنشري ادوية وكنشري، راه عندي راه ما عندي تاوزه. راه من الحمام تيوكل راسو وتيداوي راسو، راه غير الحمام تيوكل راسو وكيداوي راسو. اما بالنسبة للدجاج، الدجاج راه ما فيه والو، ما نكذبش عليكم، الدجاج راه ما فيه والو، راه مولع به حاطو تما كاين وكذا ومستافدين من دوك البيضات ديالهم، صافي هادشي اللي كاين الخوت. اما بالنسبة للحمام راه تيوكل راسو براسو، راه تنبيع جوج بياسات باش نشري خنشه ولا جوج ديال الماكلة، ولا طاحت ليا شي pièce كنشري ليها الدواء، ولا ما عنديش وما عنديش فلوس، لا ما عنديش باش يعني ما تباعوش ليا بياسات ولا جوج، راه كنمشي كنخسر عليهم من جيبي. باش تعرفوا راه هذا هو، هذه هي تتسمى الضريبة ديال الولاعه، هذه هي الضريبة ديال الولاعه. باش تولع خصك تخلص واحد الضريبة، وهي هذه الضريبة ديال الولاعه، انك كتطيح في الكسور، تطيح في الكسور كتخلص من جيبك، هذه هي الضريبة ديال الولاعه الخوت. اذا الخوت لهذا خوتي ما تاخذوش افكار مغلوطة، ما تاخذوش افكار مغلوطة. حنا راه كنتولعوا، هي راه كاين اللي كيبيع ويشري الله يسخر لهم، هذوك حلالا طيبة، الناس كتبيع وتشري الله يسخر لهم حلالا طيبة، ماشي كنعيبوا فيهم، فهمتيني؟ راه ماشي كنعيبوا فيهم هذوك اللي كيبيعوا ويشريوا، وانا عندي اليقين ومتاكد راه ما رابحين والو، راه تا هما غاتيسايروا مع الولاعه وكذا، كيسايروا مع الوقت. باش تاخذوا هذه الفكرة هذه، راه باش تصحابكم راه تيبيعوا ويشريوا حمام داخل خارج، يعني راه عنده الرباح ولا لا، راه هادشي راه ما فيه لا ربح لا والو. باش تفهموا هذه المسالة هذه، هذا اللي كاين الخوت. اذا الخوت بالنسبة للادوية هنايا في هذه القرعة هذه درت لهم انا، استعملت لهم TMPS، هذا نعطيه الدجاج TMPS ونوفاموكس وكولوكس. كولوكس درت منه غرام في طرود الماء مع نوفاموكس مع 5 مليم ديال TMPS، 5 مليم ديال TMPS. وهاد اكلاف كتعطيها للدجاجه اللي عندك مريضه، كتعطيها واحد 5 غرام في الفم ديالها مباشرة، هذا antibiotique في الفم ديالها مباشرة. هادو هما كدير يطرو ديال الماء وكدير يعني كدير هنايا. غرام غرام، وهنا كدير 5 مليم. هادشي اللي كاين، وكتخلطهم في الشرابه وكتدفع عليهم يشربوا الماء، يشربوه. ان شاء الله الحميمات او الدجاج يكونوا بخير وعلى خير. هذا راه كيتستعمل الدجاج والحمام. انا كسور عندي دابا حاليا، عندي كسور في الحمام. وبالنسبة لهاد الادوية هادي راه ممكن تبقى ديرها مرة في الشهر، تعطيها للحمام ديالك اللي عنده الحمام ولا الدجاج مرة في الشهر، واخا الحمام يكون صحيح. حيد غير هادي حيدها، هادي كنعطيوها للدجاجه اللي طايحة KO، اللي طايحة نيت، اللي مريضه بصح، لان هذا antibiotique، هذا شوية مجهد. هاد الثلاثة هادو تقدر ديرهم مرة في الشهر، تعطيهم للدجاج ديالك اولا الحمام، تعطيهم الحمام ديالك، يعني كتحافظ عليهم فيها. هاد بالنسبة لهاد كولوكس راه كلها فيتامينات، ها انتم كولوكس راه كلها فيتامينات، vitamine A، vitamine D 3، vitamine K 3، vitamine E، B 12، B 2، يعني كلها فيتامينات. وفي نفس الوقت فيها دواء ديال التنفس والشخره، ودواء ديال الجهاز الهضمي، ودواء ديال بزاف ديال الامراض. وبالنسبة لهاد النوفاموكس، هذا راه ديال السالمونيلا، اللي عنده يعني سميتو الفراخ او الحمام مرض بالسالمونيلا وتيبزقوا ديك البزقه جارية خضراء ومهتهتين وطايحين KO، كدير لهم نوفاموكس، كتخلطها مع كولوكس مزيانه. وكاين هاد TMPS ديال الجهاز الهضمي والتنفس، التنفس اولا الشخره، الجهاز الهضمي والتنفس، هادو راه مزيانين الخوت. اذا اخوتي هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى تكونوا استفدتوا شوية وخديتوا واحد العبرة من هاد الولاءه هادي، واحد الفكرة على هاد الولاءه هادي، باش ما نمشيوش غالطين. وتهلاو ليا في راسكم، ونشوفوا في شي فيديو اخر جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.